هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنتناول خطوات صيانة مجفف الشعر TS01 لضمان استمرار أدائه المثالي. التشخيص الأولي. قبل البدء في أي عملية صيانة يجب فحص الجهاز جيداً. تحقق مما إذا كان المجفف يعمل بشكل طبيعي. إذا كان هناك أي أصوات غريبة أو مشاكل في تدفق الهواء فهذا قد يشير إلى وجود عطل. تنظيف الفلتر. يعد تنظيف فلتر الهواء من الخطوات الأساسية للحفاظ على كفاءة المجفف. افتح الجزء الخلفي من الجهاز وقم بإزالة الفلتر. استخدم فرشاة ناعمة أو ماء دافئ لتنظيف الفلتر. تأكد من تركه يجف تماما قبل إعادة تركيبه. فحص الأسلاك والمقابس. تأكد من أن أسلاك المجفف والمقابس في حالة جيدة. ابحث عن أي تلف أو تقطيع في الأسلاك. إذا وجدت أي مشكلة يجب استبدالها فورا لتجنب المخاطر. التأكد من درجة الحرارة. إذا كان المجفف يسخن بشكل غير طبيعي قد يكون هناك مشكلة في عنصر التسخين. يمكنك فحصه باستخدام جهاز قياس الحرارة للتأكد من أنه يعمل ضمن الحدود الطبيعية. استشارة فني مختص. إذا لم تتمكن من تحديد المشكلة أو إذا كان يبدو أن هناك عطلا كبيرا يمكنك الاستفادة من التشخيص المجاني الذي نقدمه. فريقنا من الفنيين المدربين مستعد لمساعدتك في تحديد المشكلة بدقة. خدمة الاستلام من المنزل. نقدم خدمة استلام المجفف من منزلك. كل ما عليك فعله هو الاتصال بنا وسنقوم بترتيب موعد لاستلام الجهاز وإحضاره لمركز الصيانة لدينا. تقدير التكلفة قبل الإصلاح. بعد تشخيص المشكلة سنقوم بإعداد تقدير تكلفة الإصلاح. هذا التقدير سيكون شاملا لجميع التكاليف المحتملة مما يضمن لك معرفة ما ستدفعه قبل بدء أي عمل. الصيانة الدورية. للحفاظ على أداء المجفف على المدى الطويل ينصح بإجراء صيانة دورية تشمل تنظيف الفلتر وفحص الأسلاك بشكل منتظم. باستخدام هذه الخطوات يمكنك ضمان أن مجفف الشعر TS01 سيستمر في العمل بكفاءة لفترة طويلة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.